السلام عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا سيدي ربي. دائما فيديو جديد مع الشيف مونيا. اليوم ان شاء الله البنات غادي نشارك معكم واحد الروتين اللي واعر بزاف، وغادي نشارك معكم بزاف ديال الشهيوات اللي غادي يعجبوكم. وكما قلت لكم البنات، منهم هاد الحسوه هادي كتجي خطيرة وبنينه بزاف. يا اما الحوت قال ليها انا ما قلت لك والو، الحوت البنات كيجي واعر، كيجي خطير البنات. ان شاء الله غادي نشارك معكم حتى البطبوط اللي كيجي مفشفش وكيجي البنات خفيف بحال الريشة. ودابا ان شاء الله غادي نخليكم مع المقادير ومع طريقه ديال التحضير ديال هذا البطبوط هذا، راه غادي يعجبكم البنات بزاف. دابا غادي نعطيكم البنات المقادير ديال هذا البطبوط هذا. ساهل البنات، عندي واحد 3 ديال الزليف ديال الفينو، جوج زليف البنات ديال الفارينه، حنا كنخدموا في الدار بالفارينه كتجي زوينة. غادي ندير هنايا البنات قياسي ديال الملحة، وغادي ندير هنايا جوج معالق صغار البنات مع عامريش ديال الخميره، وغادي نزيد هنايا واحد جوج معالق ديال السنيده. الا ما كانتش عندكم سنيده تقدروا ديروا العسل، ديروا البنات جوج معالق صغار ديال العسل صافي. ومن بعد هنايا غادي ندير هنايا قياسي ديال الماء البنات اللي كيكون دافي. دابا مع الجو دابا مع بارد كندير هنايا الماء دافي باش يلا كيتنفاعل ليا البنات مع الخميره صافي البنات. ومن بعد غادي ندير هنايا العجينة ديالي كتعجن ليا مزيان كدلك ليا. ودابا البنات غادي نجيب باش غادي نشارك معكم واحد الحسوه اللي واعرة بزاف، كتجي بنينه وغادي تنفعكم نتوما ووليداتكم. هنا البنات عندي واحد الكاسرونه غادي ندير فيها واحد شوية ديال الزويته بلديه، غادي ندير هنايا البصله البنات مقطعه petit carré، وغادي ندير هنايا حبه وحده ديال الثومه اللي مقسومة على جوج، وغادي نزيد هنايا البنات الكمون. غادي ندير البنات معلقه صغيرة ديال الكمون. هادشي كامل كنخليه فوق البوطه كيتشحر ليا. ومن بعد هنايا كندير الماء دافي اللي غادي نطيب فيه ان شاء الله البلبوله صافي. وكندير هنايا البنات البلبوله كطيب ليا هنا فوق البوطه، وكنخليها البنات كطيب ليا على خاطرها مع هاد الجو هذا البنات، كتجي واعرة ومفيدة للصحة ديالنا صافي. كنخلي هنايا البلبوله البنات هنايا كطيب. مني كطيب كنزيد عليها البنات زريعه الكتان، وكنزيد عليها هنايا البنات الجنجلان البيض، راه كتجي واعرة حتى كطيب ليا البنات. عاد باش كندير هاد المكونات هادو، مني كنديرهم كنقص هنايا البنات في هاد المرحلة هادي، كنقص هنايا البوطه تبارك الله ما شاء الله البنات راه كتجي واعرة صافي. وكندير هنايا قياسي ديال الملحة. ومن بعد البنات هنايا كنطيب البطبوط. البطبوط البنات هنايا من بعد ما تعجن ليا صافي كنخليه كنقرصو بحال هكايا، كنشكلو هكا كويرات اللي كيكونوا صغار، وكنخليه كيخمر ليا. ومن بعد البنات كنقرصو وكنبدا نطيب فيه البنات، كيجي واعر بزاف. مني طاب ليا البنات هنايا زرعت الكتان والجنجلان الابيض، هنايا البنات كندير الحليب. مني كندير البنات الحليب البوطه كنخليها البنات هنايا ناقصه، غير البنات ما كنخليش البنات الحليب كيفيض ليا، غير كيسخن ليا شوية صافي وكنطفي البوطه. ومن بعد هنايا كندير الزعتر. الصراحة البنات هاد الشوربة هادي راه هي دواء ديال البرد، راه البنات كتجي خطيرة وزوينه، وكنتمنى ان شاء الله البنات تجربوها راه غادي تعجبكم بزاف صافي. البنات هنايا كنخويها في هاد الزلافه هادي باش ان شاء الله غادي نحطها مع الفطور ديالي البلدي اللي كيجي البنات زوين وكيجي متواضع. صراحة ما كاين ما احسن من اللمة ديال الوالدين، ملي كتفيقي وكتلقاي والديك حداك. الحمد لله يا ربي تحفظ جميع الامهات والاباء يا سيدي ربي. شوفوا لي البنات تبارك الله ما شاء الله الشوربة ديال البلبوله كيفاش جات. اما البطبوط البنات جا غزال، جا زوين بزاف، جا خفيف. وهذا البنات هو الفطور ديالنا متواضع. الفطور البنات كما قلت لكم متواضع وبسيط، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتعجبكم البنات حتى الشوربة ان شاء الله باش تجربوها. يا اما البنات البطبوط البنات جا مذهب، جا خفيف بحال الريشة تبارك الله ما شاء الله. الشوربة جات غزاله، كنتمنى البنات ان شاء الله هاد الشوربة هادي تجربوها وتعجبكم. هذه هي اهم حاجة عندي كاملة في هاد الفيديوهات البنات اللي كنشارك معاكم. شوفوا لي البنات الشوربة كيفاش كتجي، الصراحة كتجي واعرة تبارك الله ما شاء الله، معشبه على حقها وطريقه. الصراحة راه ما كاين ما احسن من المغرب. شوفوا لي البنات البطبوط جا خفيف. بحال الريشه. ودابا ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الحوت بواحد الطريقة البنات اللي زوينة وبسيطه. بابا تشاهى الحوت وجاب الحوت، وانا هنايا البنات غادي نصايبو ليه بواحد الطريقة اللي زوينة. بالنسبة لبنات الحوت، العطريه اللي درت فيه حبه وحده ديال الثومه اللي كتكون محكوكه، معلقه كبيرة ديال ال paprika fumée وقياسي ديال الملحة. صافي البنات، هاد ال paprika fumée راه كتجي فيه غزاله، صراحة كتبنن الحوت. صافي، ومن بعد هنايا كنخلط داك الحوت، والحوت ضروري كنرافقوه هنايا ب les salades اللي كيكونوا هكايا خفاف. عندي هنايا البنات واحد الزلافه فيها بطاطا وفيها خيزو اللي سلقتهم. صافي، كندير لهم هنايا العطريه، مايونيز، ملحة، البزار، شوية ديال الكمون وشوية ديال الربيع. وهنا عندي salade marocaine فيها البنات الخس، فيها مطيشه، فيها الخيار مقطعه. صافي، وهنا واحد شوية ديال البنات ديال la sauce اللي صايبتو مع الحوت، حيت بابا كيعجبو la sauce مع الحوت. والشلاضه البنات زدت فيها شوية ديال العدس، صراحة كتجي زوينة هاد الشلاضه هادي، كتعجبني. صافي، ومن بعد البنات من هنايا قليت الحوت حطيته، الصراحة جا زوينة البنات، جا فيه واحد المذاق ديال هذاك paprika fumée، الصراحة كتبنن الحوت. صافي البنات، الحوت هو هذا، جا زوين البنات وبنين. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذا الحوت هذا وديروا فيه البنات paprika fumée، راه كتجي فيه زوينة بزاف. بالنسبة للبنات السلطة اللي فيها الخس وفيها بطيشه وفيها الخيار وفيها العدس، درت فيها البنات شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار وشوية ديال الحامض وشوية البنات ديال زيت العود. البنات راه كتجي زوينة وصحية. شوفوا البنات تبارك الله ما شاء الله الحوت كيفاش كيجي، الصراحة جا زوين. ضروري البنات جربوا هاد الطريقة ديال هاد الحوت هذا فيه ال paprika fumée، راه كتجي فيه واعرة، كيجي واحد المذاق البنات اللي مختلف بزاف تبارك الله ما شاء الله. البنات سمحوا لي الا شهيناكم، واللي كتوحم تسمح ليا. هادشي اللي كاين اخوتي تبارك الله ما شاء الله، الحوت جا زوين جا بنين. كنتمنى ان شاء الله هاد الفيديو هذا البنات تستافدوا منه وتستافدوا البنات مع الوصفات اللي كنشارك معكم. وهذا هو غدانا البنات اللي متواضع واللي بسيط. صافي هنا البنات كتزيد هنايا الباربه. من بعد البنات ما تغدينا، خرجت هنايا بنتي قالت نخرج واحد شوية ضربنا البرد. جيت البنات هنايا المرجان ديال عين السبع، بغيت البنات نشوف اشنو كاين في مرجان، شنو الجديد، واش دايرين ال solde. هنا البنات دايرين هنا حدا مرجان، دايرين هنايا بلاصة الالعاب ودايرين داك احواش، المهم دايرين بزاف ديال الحوايج صراحة اللي زوينين. صافي هنايا درت هنايا شفت هاد les produits هادو صراحة زوينين البنات. دابا ان شاء الله ندير لكم واحد الفيديو اللي خاص غادي نشارك معكم les produits اللي كيكونوا زوينين وتقدروا تخدموا بهم، والبنات يكونوا حتى الثمن اللي كيكون مناسب يقدر اي واحد ان شاء الله يشريه. الصراحة البنات جيت المرجان بنتي عذباتني ما خلاتنيش ندور على خاطري. انا جيت على اساس غير على الحليب ديالها وعلى les couches ديالها كناخذوا ليها. مع البنات ما خدمتش هاد الايامات مع مولفه كناخذ لها الحليب من حدا الخدمة كيكون حدايا، وانا حدانا البلاصة فين البنات ساكنة ما كاينش هاد الحليب هذا. كنهبط ليه حتى المرجان كناخذ ليها، خديت لها هنايا بنات هاد الحليب هذا. الصراحة البنات زوين وعجبها البنات بزاف. انا كدير لها حليب ديال النار كيف ما قلت لكم، كدير لها هنايا الحليب ديال النار. صافي حبستو ليها حيت تبارك الله ما شاء الله هاد الشهر هذا ان شاء الله باذن الله هتكمل عامين. قلت انا نحيدو ليها ومدير لها هاد الحليب هذا. صافي ما نقولش لكم البنات اشنو دارت ليا، ما درتش البنات في مرجان مزيان. كنت باغا نصور لكم واحد الفيديو اللي غادي تستافدوا منه ونشارك معكم البنات بزاف ديال الحوايج تما كاين البنات دايرين لهم ال solde. صافي خرجت قلت بالناقص خلي حتى لشي نهار نكون على خاطري ونجي البنات تما كاين الصباح بكري نجيو نصور لكم. صافي خرجت من المرجان انا وماما وبنتي، قلت لماما يلا نمشيو نتعشاو. صراحة جينا عند واحد الكزاره البنات عنده داكشي زوين وداكشي نقي، وعنده البنات هاد الخبز ديال التفرنوت زوين بزاف. صافي هنا بنتي ما نقولش لكم تبارك الله ما شاء الله عليها بسلامتها، مدايره مشطونه لو اتاي بعدا كاين كتحمق عليه. هادشي هاد البنات هاد البرد ديال الاتاي النص ديالو ضرباتو غير هو. صافي حطينا البنات العشاء. سمحوا لي البنات هنايا الا شهيتكم، سمحوا لي بزاف، واللي كتوحم تسمح لي. صافي البنات هنايا تعشينا، من بعد ما تعشينا مشينا للدار. وكنتمنى ان شاء الله البنات هذا الفيديو هذا يكون خفيف على قلوبكم، وكنتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفات البنات اللي شاركت معكم في هذا الفيديو هذا. وشكرا لكم بزاف، وكنتمنى تدعموا القناة ديالي وما تنسونيش بالتعاليق ديالكم الزوينين و les likes ديالكم. ونقول لكم دابا bye bye لكم مع فيديو قادم.